اهلا بحضراتكم معانا في قناة الابيض تي في وحلقة جديدة من حلقات التوقعات. النهاردة معانا حلقة نارية جدا من اخطر توقعات ميشيل حاج اللي بيتوقعها والاحداث والمستجدات اللي ممكن تحصل في الايام الجاية، وكمان توقعاته لسياسيين لبنان. بس قبل ما نبدأ الحلقة ياريت تعمل لايك للفيديو وتوصلوا لأكبر عدد ممكن من اللايكات، وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصلك كل فيديوهاتنا أول بأول. بيتوقع ميشيل حاج إن اسم كارلوس غصن بيهز من جديد وأصداء بتتخطى حدود لبنان. كمان بيتوقع بأفق اللواء عباس إبراهيم انكفاء واعتكاف وخطر ومهمة ما بتشبه إلا قبلها، وراح توصف بالمهمة المستحيلة. محاولات لفك شفرة اللواء عباس إبراهيم. فخامة الحدث المرتبط ببلدية بيروت راح تستدعي استنفار كامل للأجهزة واشتعال الأغاني الخاصة بجنوب لبنان. نهر الموت ومحيطه مسرح لمشهد غير يومي. النقيب بوجه التحديات والتهديد. الرئيس ميشيل عون معه بتسقط كل التوقعات. نبيه بري ساعة الصفر بتدق بعين التينة. سعد الحريري بحذر جديد بيحاول يظهر من واقعه وارتباطاته تيدخل على خيارات جديدة من أبواب حتى لو عرف إنها ملغمة. جبران باسيل مش كل الجولات والنقاط راح تتسجل لصالح جبران باسيل على حلبة الملاكمة السياسية، وراح يضطر وراح ينجح باستخدام حنكته ومهاراته وخفة تحركاته عشان يسجل نقاط جديدة ويتحاشى ضربات قاضية. جوزيف عون بيدخل بجدلية عسكرية بتتخطى حدود وزارة الدفاع. سامي جميل بيتحدى ورود المقالع وبيترك بصمة كبيرة على الصخر. سمير جعجع من لغة الكلام إلى لغة أخرى وسبق بين الهدف والأخطار. بينهي وليد جنبلاط شكه بأحد المقربين. وليد جنبلاط بيتحدى الكوابيس بالخفاء وبالعلن. سليمان فرنجية من عمق المفاجآت الكبيرة والطارئة بيلبي النداء. على لائحة الأسماء البطريرك الراعي على رأس معادلة قلب الطاولات كلها. الطريدة بتعلى بالسياج الشائك بين لبنان وإسرائيل وبتكون نوع من الشرارة. لتحقيق أكبر أهدافه راح يستخدم حزب الله جميع أنواع الأسلحة إلا سلاحه. الشيخ نعيم قاسم والحاج وفيق صفا مش هيخشوا التجربة المرة لو شو ما كانت. بالليلة وضحاها بيضطر حزب الله لإعادة التموضع على كل المستويات، عدة وعديد مواقع وصيبات بالعلن وبالإعلام. الاستشهاد ما راح يكون له رتبة بين رجال حزب الله، وحزب الله بيكرم الرئيس بري وبيشكره. استراتيجيات واتفاقيات وهندسات بالمنطقة بتحمل توقيع الحزب والسيد. بيفجر اسم السيد حسن نصر الله الإعلام بيوم ما بيشبه ولا يوم. بعكس إرادة الفريقين حزب الله وإسرائيل ذات يوم راح تنكسر قواعد اللعبة وتنفقد كل الضوابط. نوع المواجهة جديد بين حزب الله وإسرائيل تحت مبدأ العين بالعين والسن بالسن، والمعارك خاطفة وسريعة. حزب الله عبارة على رجله نص اللي ذكرها السيد حسن نصر الله ما راح تكون عبارة عابرة. صورة بؤرافية حظ لبنان ونهضة لبنان حيكون على ايدين امرأة. بين لبنان امبارح واليوم وبكرة بتمتد قيادة راح تساعد لبنان او تحط ايدها شوية على لبنان. خطة هجومية تغييرية من اعداد فيصل كرامة والخطر بين الاشاعة والهدف. الكازينو مركز الحظ بمطرح مش راح يحالفوا الحظ. وبيطفح الكيل لدى أحد القضاة وبينتفض بقوة وبيولد حالة واسعة بين الناس وبيدعم من كتير من القضاة. سلاح العشائر والمظاهرات المسلحة والرصاص الطايش والعراضات راح تكون بمرة شرارة لهجوم مضاد بتتحول فيه الساحة لبركان والعملية تصفية حسابات.
المحكومين الفارين راح يكونوا الشغل الشاغل جراء عملية منهم وعليهم وجراء مستجدات كبيرة وصادمة بملفاتهم. السلطة الرابعة برسم التهديد والتطويق والتلويح بقبضة حديدية على عنقها وإخفاء أصوات ووجوه. معادلة جديدة بانتظار الوزيرة ليلى الصلح، هزة بعالم كرة القدم اللبنانية. بين المسح والجد بيوصل النائب سليم سعيدة أفكاره لأبعد من بيئته، ومن بعده هتوصله حسابات لا يراجع حساباته. أحد إفرازات الحراك المدني راح يتلقى تشي جيفارا لبنان. بأدلة دامغة ما بتقبل الشك بتنفضح الطبخة بمطبخ إحدى السفارات في لبنان لأكتر من دافع وسبب والأكتر من وجهة وهدف. بيتردد اسم مارمرون وكل شيء بينتمي ليه. بيوم بتنفجر شهرة أحد المطاعم في لبنان وبيتخطى حدود الوطن باتجاه العالمية. بتنطلق الأحداث من مجمع فؤاد شهاب ومحيطه. بيشتد الضغط على الضاحية وبداخلها وسرادبها، وحنشوف جانب منها مشهد بيوحي بالحصار والتوتر على أنواعه وبأعلى درجاته بالضاحية. بعد رفع السقف واشتداد التدابير راح يبدأ فكفكة حلقات بمسلسل العقوبات اللي جت واللي بعد ما اجت على جبران باسيل. وعكا بتترك أثر بالغ على دار الإفتاء، خطر على شخصية عسكرية كبيرة. العسكر اللبناني بينجر لمواجهة عسكرية مع كيان مسلح والملفت هو الطرف الآخر. حادثة مش صغيرة بتتبدل هوية ووظيفة نفق لبناني لفترة من الوقت. بساعة الصفر بتقلب شخصية عسكرية الطاولة على الساحة اللبنانية. كسر جمود وخرق ملف اللبنانيين الموجودين بالداخل الإسرائيلي. صخب مدوي بيخرق سكون وادي النوبيين. جديد بقصة جعجع كرامة. ميشيل عون المطران مش الرئيس برسم التحدي. والهدف الكبير موجود بوسط ملكية بتخص آل الحريري ومرصود من الأربع زوايا. متابعينا الأعزاء، بكده نكون وصلنا معاكم لختام حلقة النهاردة من أخطر توقعات ميشيل حاج اللي بيتوقع حدوثها للبنان في الفترة المقبلة، وأيضا توقعاته الخطيرة للسياسيين والشخصيات المرموقة في لبنان. بتمنى تكون حلقتنا عجبتكم، ياريت تعملوا لايك وشير للفيديو. كمان هنستنى تعليقاتكم وآرائكم وغيرها من التوقعات اللي تحبوا تشوفوها الفترة اللي جاية. أشوفكم بكرة على خير، ودمتم بكل الخير والحب والسعادة.